الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. إخواني أخواتي متتبعي قناة الإعلام لتعلم المكتبيات، ما تنسوش الضغط على زر جيم أبوني بلوس بارطاجي. الدرس اليوم غيكون هو كوريكسيون اون كور دو فراب. اشنو كنقصدو بهاد كوريكسيون اون كور دو فراب؟ دونك الا كنا كنسيزيو واحد دي لونغ تكست و تيكون عندنا بارفو واحد الكلمات اللي هي كتبقى يعني كتعاود بزاف. دونك انا باش ما نضيعش الوقت ديالي في اعاده لا سيزي ديال هذوك الكلمات، دونك من الاحسن كنصايبوا لهم واحد دي بحال قلتو واحد لي راكورسي. بحالاش باغ اكزومبل كنولي كنضغط على واحد لو بوطون في الكلافي كتولي كطلع ليا ديك الكلمه او هذاك السطر يعني اوتوماتيكمون بوغ ايفيتي باش نبقى نضيع الوقت في لا سيزي. اذا الا بغينا نخدموا ماتنون هاد المساله هادي، دونك هنايا كنمشيو انسيرسيون وكنضغطوا على سامبول. ملي كنضغط على سامبول كنمشي كناخذوا اوترو سامبول. دونك هنايا كنمشيو كناخذوا كوريكسيون اوتوماتيك، وهنايا غادي نمشيو غادي ناخذوا هاد كوريكسيون اوتوماتيك على الشكل هذا. وهنايا عندنا كوريكسيون كور دو فراب. دونك هنايا كنجي كناخذ باغ اكزومبل انا غادي نمشي نضغط في الكلافي على باغ اكزومبل لو بوطون كي سابيل 1 دون لو كلافي. هنا غادي ناخذوا بار تكست. دونك هنايا اشنو غادي ندير؟ غادي نكتب باغ اكزومبل لا بيروتيك باغ اكزومبل اي 1. فوالا. دونك غادي ندير اجوتي اوكي. نمشي عاوتاني غادي ناخدو ان اوترو سامبول. غادي ناخدو باغ اكزومبل دو تكست بروت. غادي ناخدو كوم وورد ايتان لوجيسيال. دونك اجوتي et après نقدروا نضيفوا 3 ونكتبوا باغ اكزومبل اكسل est un logiciel d'application بهذا الشكل هذا. فوالا اجوتي بلس اوكي. ابخي غندير هنايا فيرمي. دونك غوغاردي بيان ملي كنطابي دابا غادي نضغط على واحد يعني في الكلافي اسباس كيعطيك لا بيروتيك ايتان. et après غادي نمشيو نكليكيو على 2 اسباس وورد ايتا لوجيسيال. غادي نمشي كنكليكي على 3. فوالا دونك اكسل ايتا لوجيسيال دابليكاسيون. غادي نضغط على 3 عاوتاني غادي يعطيني نفس التعريف. 2 كيعطيني نفس التعريف. 1 كيعطيني نفس التعريف. دونك هذه هي الطريقه يعني باش كنختصر واحد الكلمات اولا واحد الجمل الا كانوا عندي يعني كيتكرروا بواحد الصفه يعني منتظمه في لو تريتمون دو تكست. من الاحسن يعني كنحاول ما امكن كنصايب لهم دي راكورسي. دونك هذا درس يعني ديال كوريكسيون اون كور دو فراب. كنتمنى انكم يعني استفدتوا معايا في هذا الدرس هذا. دونك السلام عليكم.